السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة لتبييض البشرة رائعة رائعة، زوينة زوينة، والمكونات كلهم كاينين عندنا متواجدين. ها هي غادي ان شاء الله ندوز باش نحضر معكم هذه الوصفة اللي هي سهلة واقتصادية وكتعطينا واحد النظرة للبشره ديالنا، كتنقيها لينا وكتحيد لينا دوك التصبغات اللي كانوا تيكونوا قدام او اثار ديال الشمس او سميتو، ولكن تابعوها وداوموها. يعني واحد الوصفة اللي كاينه في هاد واحد المكون كاين في هاد الوصفة هذه هي اللي كتعطي نتيجة، ونتيجة زوينة بزاف. غنطول شي عليكم، ولكن ما تنسونيش من واحد ال like وتشتركوا وتبارطاجيو هذا الفيديو، هذا راه زوين زوين. بارطاجيو مع صحاباتكم ومع العائلات ديالكم ومع جيرانكم، راه زوين زوين. يعني ديروه النساء الكبار ويديروه البنات الصغارات الشابات، يعني كل شيء يديروه. يعني راه ماشي المراة تكون عندها 50 عام او لا عندها كذا و50 عام وتقول صافي انا راه ما بقيت ندير حتى حاجة. لا، ديروا الماسكات البشرة ديالكم كتحسوا بها ناعمة وكتحسوا بها كتجبد، ماشي بحال لا خليتوها وهملتوها، يعني كتبقى غير كتزيد في التجاعيد وكتزيد في التصبغات. يعني هاد الماسكات هادو راه زوينين. علاش ما كنعكزوش على الشغل ديال الدار ونعكزو على راسنا؟ لا، ما نعكزوش على راسنا. وما نطولش عليكم وندوزو نشوفوا المكونات والطريقة. ها هي الوصفة اللي هي غزاله غزاله للبشره. عندنا هنا الروز ها هو، وعندنا الفول. هاد الفول راه كيعطي واحد النضارة زوينة للبشره، كينقيها، ولكن مع المداومة راها زوين. هاد الفول هذا كينقي البشرة من واحد هذا زعما في هذا المرة الاولى، المرة الثانية كيخلي لك البشرة ديالك ناضره مع الروز. يعني ها هما مكونات جوج، وغادي نطحنهم مزيان ونرجع معاكم. تقدروا تاخذوهم عند اللي كيطحن، العطار اللي كيكون عنده هادشي ديال المواد مع الوصفات التجميلية، تيكون عنده الروز كيطحن لك الروز، كي عنده الفول مطحون، عنده كل شيء. نيت واحد المحل عنده كل شيء جديد، يعني كيجبد لك داكشي باقي طري وباقي يلاه مطحون، يعني كياخذوا عنده الناس، كيتقداو عنده ال clients. انا هاد الوصفة هادي غادي نشركها معكم هكايا في الدار، يعني راه ساهله في الطحين. عندك طحانه كطحن مزيان، كتخلطي هاد المكونات بجوج كطحنيهم، وكندوزو ان شاء الله من نطحنوهم غندوزو نوريكم المكونات اللي غادي نضيف معاهم. يعني هاد الفول هذا وهاد الروز راه هما كافيين لنضاره البشرة، وكينقيو وكيحيدوا الكلف، كينقيو الوجه من الحبوب. يعني تبعوها وغادي تعطيكم واحد النتيجة اللي غتبهركم. دابا غادي ندوزو نطحنوه ونرجع معكم ان شاء الله. انا طحنتو البنات، ها هو طحن. غنزيد واحد الدورة هكايا صافي، وغادي ندوزو باش نديرو المكونات الاخرين، يعني باش نزيدو معاهم اضافه اخرى. ها نتوما البنات، ها هو طحنتو، كيجي هكايا وكيجي في هاد اللوين، اللون ديال الفول صفر والروز بيض، يعني كيجي واحد المزيج بيناتهم زوين. طحنوه وديروه في قريعه وبقاو هكايا، كيجيكم ساهل، كتقدروا ديروه نهار ونهار لا، ولا يوميا لا ما كانش فيك العكز ديريه يوميا. صافي دابا غندوزو باش صافي هنا كناخذ الطويصه اللي غادي نخلط فيها، كنهز يعني على حسب كاينه عينتي ولا انتي وبنتك او انتي واختك، كديري على حسب. انا غندير انا وبنتي، غندير جوج معالق ونزيد واحد شوية هكا، وكنضيفو معاه المكون الثاني اللي ما كيخطاش اي وصفه ديال التجميل، اي وصفه اي ماسك، يعني ضروري كنديرو هاد المكون اللي هو النشا، النشا الذرة. كندير واحد المعلقة هكا وكنزيد واحد راس معلقه. ممكن هاد الوصفة هادي تصيبوها بحال هكايا، ديروها بالكثرة. وديروا الكمية تاع هاد الوصفة وكمية تاع النشا، كتخلطوهم وكديروهم في واحد القرعة وكتحتفظوا بهم وكتجيكم ساهله. كتزيدوا على غير هكا المزيج ديال دانون مسوس باش تخلطوا، او حليب او الماء ديال البطاطا. يعني هاد الوصفة هادي كديرها باي صافي. هنا كنخلط مزيان مزيان، كنخلطو هكايا، كنخلطو هكا مزيان. هانتوما كنخلطو مزيان. انا دابا راه فطرت، قلت ما غاديش نصب الغدا حتى ساليت الدار وجمعت، قلت غندير واحد الماسك بحال هكا وانا في الكوزينة، يعني غير ما تخرجيش للشمس وصافي. كنتي في الدار واخا ديري الماسك بالنهار وديري عاود في الليل، مني في الليل هكا في مورا العشاء تعاودي ديريه وتغسلي وجهك وتعاودي ديري شي كريم هكا اللي كديري لوجهك وتنعسي. يعني الا درتيه اليوم في الصباح وعاودتيه في الليل راه زوين، غيعطيك النضارة ديال بصح وتداومي عليها. صافي هنا خلطت مزيان ها هو، وغنضيف عليه المكون اللي غادي نجمع به، هو دانون مسوس، هو اللي غادي نجمع به هاد المكونات. يعني عندنا ثلاثة ديال المكونات، عندنا الفول الاساسي وعندنا الروز وعندنا النشا ودانون مسوس. يعني هاد المكونات ما كنتوش باغيين، الا ما كانش دانون متواجد حكوا غير البطاطا وعصروا الماء ديالها وخلطوا به، حتى هي زوينة. انا حتى غندير انا وبنتي، غادي نزيد ثاني واحد شوية تاع ياغورت مسوس. صافي وغادي نخلط الخليط كامل مزيان. نتوما البنات ها هو يا واجد كيف كتشوفوا، ها هو كنطبقوا على البشرة ديالنا وتنخليوها حتى كتشد مزيان مزيان البشرة ديالنا، يعني كتشد لينا الماسك ديالنا يعني الوجه ديالنا كيوقف، يعني ما كتقدري لا تهضري ولا تحركي. عاد كنمشيو كنديروا التبريمه بيدينا بشوية بشوية مع الماء دافي، كنغسلو كنظفوه مزيان وكنديروا الكريمة اللي هكا نستعملوها هكا لترطيب البشرة. صافي وكتعطيكم واحد النتيجة غزاله اللي غادي تعجبكم. يعني راه زوين هاد الفول مع الروز والنشا ودانون مسوس، اولا الماء ديال البطاطا اولا الماء ديال الخيار، يعني اللي تواجد عندكم تخلطوا به. هاد المكون كتصايبوه وديروه في قرعه وتخليوه، يعني باش كتجيكم القضية ساهله ماهله. دابا غندوز نطبقوا على البشرة ديالي ان شاء الله وندوز نرجع معاكم. نتوما البنات كيف كتشوفوا راه ما قديتش ندوي حتى كتشد النظرة، تشد البشرة مزيان مزيان. مازال غنخليها عاد غادي ندوز نغسلها بالماء دافي وغادي كله حتى كيكرم وكتبرمو هكا، يعني كتبرمو هكا كتفزكو كتبرمو كتطلعو هكايا والجبهه حتى هي كتنغسلو بالماء دافي. صافي كتنشفوه كيعطيكم نتيجة زوينة ولكن مداومه زوينة زوينة. واحد اللايك. بنات المتتبعات ديولي الوفيات، بارطاجيو هذا الفيديو راه زوين، وهاد الوصفة راها رائعة رائعة، ما تغيروهاش بشي حاجة اخرى. يعني ضروري بنادم كيبحث وكيبدل، ولكن هاد الوصفة خليوها اساسية عندكم وطحنوها وديروها في واحد القريعه وخليوها في الكوزينة عندكم، وانتم دائما تستعملوها كتشوفوا فيها قدامكم غادي تستعملوها. الا ما درتيهاش بالنهار ديريها بالليل. المهم الماسك بالليل كيجي زوين، ولكن بالنهار غير ما تكونيش غادا تخرجي للشمس. الا خرجتي ديري هذه الواقي الشمسي على البشرة ديالك. صافي هادشي اللي كاين. وهانتوما عطاتنا نتيجة زوينة، كتحسي بواحد النعومه، كتحسي بوجهك يعني تجبد واحد شوية. كيف قلت لكم هاد الوصفة مزيانه للكبارات والصغارات يديروها ويداوموها. وشكرا على المتابعة مع واحد ال like. انا بغيت هذا الفيديو تطلعوه يعني لواحد ما نقولش لكم، المهم واخا غير 50 K ولا 60 K، الله يجعل البركه. يلا شكرا لكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله بحول الله.